السلام عليكم، مرحبا بكم في درس جديد من دروس بهجة اكاديمي. اذا درسنا اليوم متعلق بكيفاش نكري جافا كلاس، شي حاجه اللي بسيطه وما غاديش تاخذ لينا بزاف ديال الوقت. غير باش نفهموها مزيان غادي ندير لها حتى هي لي زيتاب ديالها. دونك اول حاجه غادي نبداو بها، نمشيو للبروجيكت، نمشيو لهنايا نكليكيو على هذه. غادي يعطينا اننا حاليا فاتحين المين اللي هي لا كلاس ديالنا الحاليه. يعني نكليكيو على الباكج اللي كاين فوق منها ونديرو نيو جافا كلاس، وغادي ندير جافا كلاس. فين غادي انا؟ دونك هنا كيقول لك اختار شنو بغيتي تكري، واش كلاس، انترفيس، انوم، انوتيشن، جافا اف اكس ابليكيشن. انت غادي تمشي للفوق غتخليها كلاس وغتكليكي هنايا وغتكتب الاسم ديال لا كلاس اللي بغيتي. بالطبع كيف ما تعلمنا في الدرس ديال الجافا نيمين كونفنشنز، العرف ديال لغه الجافا لا كلاس كتكون حرف كبير، ما عمركم ديروها حرف صغير. غادي تلفوا اللي بغى يقرا البروجي ديالكم من بعد. ما كايناش حاجه اللي غتخلق لكم مشكل كالونغاج دو بروغراماسيون، ولكن غادي تلفوا داك الشخص اللي غادي يكمل على البروجي ديالكم وغتلفوا راسكم نتوما نيت كيف ما انا كنتلفكم حاليا. دونك غنديروا حرف كبير، نديروا هنايا فون. اذا الاسم ديال لا كلاس اللي عندي هو فون. نديروا اونطري. من بعد اشنو هو هادشي اللي كاين في لا كلاس؟ اشنو هادشي اللي عطاني؟ اول حاجه باكيج كوم بوان كومباني بوان فيرغول. شنو هاد العجب؟ دونك هذا هو اللي كيبين لينا فين كاينه لا كلاس ديالك. هاد لا كلاس اللي كريتيها في واحد البلاصه، هذيك البلاصه اللي كريتيها فيها هي هادي باكيج كوم بوان كومباني. كل اسم مفروق بوان راه عباره على دوسي. دونك هذا راه دوسي بوان وهذا دوسي. دونك هاد الدوسي ديال كومباني كاين وسط منكم، وهذا هو اللي كنسميوه باكيج وكنساليوه بوان فيرغول. ديما كيكون الفوق، وديما الاسماء ديال هاد لي دوسي كيكونوا مينيسكيل. ديروهم مينيسكيل. واخا بروغرام الاي دي اي كيصاوب لك هادشي هذا، دونك ماشي انت كتحكم فيه. الباكيج ديجا منين كتبغي تكري واحد البروجيكت جديد راه كيعطيك هاد سميتهم هاد لي زانفورماسيون هادو، كيقول لك شنو هو الباكيج اللي بغيتي. باش ما نبقاوش كنتكلموا هكا، ندير بروجيكت جديد. دونك هنايا في هاد المعلومات هادو كيقول لك ها الاس دي كي اللي غنستعمل، الجافا اللي غادي يستعمل الفيرسيون ديالها create projects from template base package هي هادي. دونك هذا هو البيس باكيج. انت كتكتب السميه اللي بغيتي هنايا، وهو كيقول ان هذا هو الباكيج اللي غادي يكون ديالها. وهنايا راه اي حاجه كتبتيها الفوق كتكتب هنايا اللي هو الاسم اللوكيشن ديال البروجي. دونك هذا سميت البروجي، مثلا نكتب انايا بروجيكت 1. قال لي غادي نخزنوا اللوكيشن ديالو هي يوزرز بي سي ايديا بروجيكت ونسميه بروجيكت 1. وسط هاد بروجيكت 1 غادي نلقاو الدوسيات سميتهم، غتلقى واحد الدوسي ديال السورس وسط منه com.company، وهذا هو الباكيج ديالك. الا بغيتي انت تغيرو غيرو من هنايا. غادي ندير كانسل ونبقاو مع هاد البروجيكت ديالنا. في حاله الا ما تيقتيش هاد العجب اللي قلنا، غادي نمشيو حنا لهنا بروجيكت ونختاروا بروجيكت فايلز. نقول ليه وريني هادشي على شكل بروجيكت فايلز. قال لي راه كاين دوسي سميتو سورس. دونك وسط من الدوسي اللي سميتو كلاس اند اوبجيكتس كاين دوسي سميتو سورس، وسط من الدوسي كاين كوم، وسط من الدوسي كاين كومباني، ووسط منه كاين المين وكاينه لا كلاس فون بجوج. الا درتي كليك دغوا بحال هكا ودرتي شو ان اكسبلور، غادي يديك ثاني البيسي ديالك وغادي يوريك هادشي هذا كلاس اند اوبجيكت. هذا هو الدوسي ديال البروجي، وسط منه سورس، وسط منه كوم هو الباكج، وسط منه كومباني، وعاد وسط منه هاد لي كلاس. الا غلطتي في السميه ديال الشومان مثلا، داكشي اللي كاين سميه الدوسي ما مطابقش مع الباكج، ما غاديش يخدم لك هادشي هذا. دونك غادي نعاود نصحح الاسم. وهادشي راه ممكن تكتبوه لراسكم وممكن يكتبوا لكم البروغرام. قلنا باكج متبوعه بالاسم ديال سميتو الدوسي كوم البيس باكج، متبوعه بكومباني، متبوعه بوان فيرغول. هادشي عندنا. هذا هو. باقي عندنا بابليك كلاس فون. كاين عندنا بابليك اللي هو الموديفاير. الموديفاير هو كيفاش غادي نديرو، كيفاش غيكون لاكسي لهاد لا كلاس، واش هو برايفت واش هو بابليك. هادشي غادي نشوفوه، كاين فيديو خاص بالموديفايرز. كاين عندنا الكلاس. الكلاس هذا كيورد سميتو كلاس، كيقول لك انك غتكري واحد الكلاس بيبليك بابليك كلاس. اسميت لا كلاس هو هذا فون، وكيتبعوا لها لي زاكولاد. دونك الا بغيت نكري واحد لا كلاس خاص يكون عندي الموديفاير، تكون عندي الكيورد كلاس، يكون عندي الاسم ديال لا كلاس اللي هو غيكون شبيه بالسميه باش اونغيستري لا كلاس اللي هي هذه، ولي زاكولاد. حاليا هذه كتسمى لا كلاس. نشوفكم في الفيديو اللي جاي اللي غنتكلموا فيه على الفيلدز والميثودز. شكرا على التتبع ديالكم.